اغلب شبابنا ما يصلي للاسف الشديد. تلقاه نعم يحضر مجالس، تلقاه يلطم، تلقاه مطين بشهر محرم، تلقاه يروح للزيارة مشي، تلقاه يطبخ، تلقاه يوزع، ولكن من تجي تلقاه ما يصلي. زين هذا محمد وآل بيت محمد يرضون به؟ زين هذا الأمر هو مخالف لأوامر محمد وآل بيت محمد وأوامر الله عز وجل، مخالف. نعم الإمام الصادق عليه السلام شو يقول؟ يقول لن ينال شفاعتنا من كان مستخفا. الإمام الصادق عليه السلام. زين شلون هذا مستخف؟ المستخف مو اللي تارك الصلاة. هسه خب هذا اللي تارك الصلاة، نجي للقرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. يا مجرمين ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نكذب بيوم الدين وكنا نخوض مع الخائضين. الله أكبر. عندنا جماعة للأسف الشديد على حس الطبل خفني رجلي. شو يسوي صاحبي أنا أسوي مثله، كان شنو واحد مثل ما هذا يسوي أنا أسوي، مو هذا مو صحيح، مو صحيح. لا، أنت خليك ثابت على مبدأك، على دينك، على إخلاصك، على صلاتك، على انتمائك لمحمد وآل بيت محمد، حتى لا تجرح سيدي ومولاي صاحب العصر والزمان. أي تآثر هوى نفسك وتبذل كل ما عندك الخاطر صاحب الزمان، تترك المعاصي والذنوب والشهوات. أنا أوصي نفسي، مو بس أوصيك، أما أوصي نفسي. أنا مو معصوم، ما وقع بالخطأ، ولكن خير الخطاؤون شنو؟ التوابون. باب التوبة مفتوح، ما دام أنه أكل نفس يصعد وينزل، باب التوبة مفتوح.